يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب. شباب 3 ازواج غندور روز البينو عيون حمر نقي. شباب طبعا قبل ما نبتدي بالحديث اريد منكم لايك ومتابعة للقناة، لان قناتي هستوني بديت انشر بيها واريد همتكم شباب. ارجع 3 ازواج روز البينو عيون حمر نقي، امانة الله طيور عراقية ومضمونة، طيرة وفحل، مضمونات ومنتجات. شباب الزوج رايتهن 140 وبهن مجال، اذا شلع 140 وبهن مجال. شباب طيور حلوة، ضمان الصحة، وامانة الله طيور مال محمية وحلوات. طيور كلها حلوة ونقية، وطيور محمية مو طيور خانة. زين اللي يريدهن يراسلني او يخابرني وانا بخدمته. الزوج 140، مكان بغداد الحسينية مكان التسليم. زين روز عيون حمر ونقيات وحلوات. شباب اللي يريدهن يخابرني وانا بخدمته.